الخامسة في تاريخ الفانيلا الحمراء. الأجواء العامة طبعا هذه هي الأجواء، والنادي الأهلي أمام جماهيره المتواجدة في المنصة الشرفية لملعب رادس درة المتوسط، ولهم الحق في أن يحتفلوا بكل هذه القوة بكل هذا الحب، لأنه النادي الأهلي كان في وضعية صعبة جدا بعد التعادل في ملعب القاهرة الدولي، لكن بعد الرجاء البيضاوي 97، أسيك ميموزا الإيفواري 98، النادي الرجاء من جديد 99، قلوب السلام والألغاني 2000، النادي الأهلي كان في 2001 حاضر في منصة التتويج، ثم بعد ذلك جاء الزمالك في 2002 2003 و2004 لأن يبقى. وهذا هو طبعا شادي محمد يرفع أميرة الكؤوس الإفريقية للمرة الخامسة، يتوج بها العملاق الأهلي في هذا المشوار الإفريقي. نجدد له من جديد كل تحية والحب والتقدير، ونقول له مليون مبروك لكل عشاقي هنا من ملعب رادس في هذه الفرحة الكبرى، لكل الإطار الفني والإداري والطبي الذي ساهر وأمن للنادي الأهلي هذا النجاح القاري الكبير. سينطلق اللاعبون إذن في هذه الدورة الشرفية في ملعب رادس مع الكابتن شادي محمد وبقية اللاعبين في النسخة العاشرة من كأس رابطة الأبطال الإفريقية. شكرا للزميل رؤوف خليفة. هكذا مشاهدينا الكرام تابعنا معكم تتويج فريق النادي الأهلي بهذه البطولة. نحن لازلنا في ملعب المباراة وسنواصل التحليل من استوديو ملعب المباراة. كابتن طاهر، أن تتحول هذه المباراة وتتحول هذه النتيجة في اللحظات الأخيرة لهدف قاتل لبوتريكا بالفعل انتزع من خلاله أغلى الكؤوس واللقب الثالث. يعني هو بداية طبعا لازم نهني جمهور النادي الأهلي والجمهور المصري بكأس غالية جدا. بالتأكيد الهدف جه في وقت قاتل جدا، ولكن أيضا النادي الأهلي بكل المقاييس يستحق البطولة شكلا ومضمونا. النادي الأهلي أدى الشوط الثاني مباراة تقريبا من جانب واحد، لم يظهر فريق الصفاقسي كما عهدناه في كل مبارياته أثناء البطولة الإفريقية. ظهر وسط الملعب في الشوط الثاني بشكل مفاجئ جدا لا يعكس. ابو تريكة البطل والاهلي بطل افريقيا وبطل القرن، نادي القرن. هارد لك للنادي الصفاقسي وكل الجمهور التونسي اللي كان موجود، لكن الكوره يوم غالب يوم مغلوب. لكن قاعد تعبر بطريقتك الخاصه عن الفرحه نتاعك، تنجمش تعبر لنا مباشره عن الفرحه بطريقتك الخاصه؟ مبروك لاهلي المصري. تفضل كابتن عدنان. شكرا مكي. محمد الصاوي، ومع صاحب الهدف الذهبي في هذه البطوله محمد بوتريكا الذي انتزع الفوز بالكأس الغالية. تفضل. وللعيبه اللي تعبت. وفاء. لا طبعا اللعيبه اللي تعبت بمنتهى الامانه، اللعيبه تعبت جدا جدا، والجهاز الفني ومجلس الاداره. كلمه للجمهور بقى. ثقه لحظه في ربنا سبحانه وتعالى. اولا كنت حاسس تجيب هدف؟ انا كنا حاسس ان اللي احنا هنكسب بامانه يعني، انما الحمد لله يعني إن انا زي ما قلت كان قبل ليا تصريح قبل الماتش قبل المباراه الاولى، انا قلت احنا هنقدم مباراه كويسه في تونس مش في القاهره. بقول للنادي الصفاقسي هارد لك، قدم مباراه طيبه طبعا، وكره غالب ومغلوب، كره ما فيش حلاوه من غير اللي بيحصل في كره القدم. هو ده محمد ابو تريكة اخلاقه العالم. لا طبعا الحمد لله طبعا، لان الكره غالب ومغلوب ناخذ المباراه بمراحل. نعم. مثل ما تفوق السيد مراد محجوب في المباراه الاولى، تفوق عليه مانويل جوزيه في هذه المباراه، لكن هو ماهوش مهاجم صريح، لعب وسط ميدان سادس. كان فلافيو فقط يوصل مع ابو تريكة على قد ما في الشوط الثاني، يعني جازف مجازفه. صديق تفضل. نعم. عدنان تفضل. ما عندك كابتن؟ تفضل. انا حتى معناها في تغييراته كانت تغييراته كلها هجوميه، اعطاه دفع هجومي يعني المكسب.